صوت شخير داخل ثلاجة الموتى. قصة أغرب من الخيال. وقعت سلطات السجون الإسبانية في حيرة من أمرها بعدما أعلن أطباء شرعيون وفاة سجين. لكن المفاجأة التي وقعت على السلطات الإسبانية أن السجين استيقظ في المشرحة قبيل بدء عملية تشريحه. وكان حراس أحد السجون في إسبانيا عثروا على جونزالو مونتويا خيمينيز 29 عاما فاقدا الوعي في زنزانته، وبعدما كشف عليه طبيبان شرعيان خلص إلى أنه ميت. لم تظهر عليه علامات تدل على تعرضه للعنف، ولم يلاحظ أي علامة حيوية في جسده فأعلن وفاته. وبعد ساعة قام طبيب شرعي ثالث بفحص الجثة ووافق على التقييمات الأولى وأصدر تقرير وفاة ثالث. وضع خيمينيز في كيس الجثة الأسود اللون، غير أن أمرا لم يكن في الحسبان وقع. الأطباء سمعوا شخيرا في الكيس الأسود في المشرحة. وكان خيمينيز قد أمضى بالفعل وقتا في ثلاجة الموتى للحفاظ على حرارة جسده، وقد تم تمييز جلده بإرشادات مشرط استعدادا لتشريح جثته الوشيك. عندما فتح أحد الأطباء الشرعيين الكيس الأسود، وجد أن السجين لا يزال على قيد الحياة. وعلى الفور جرى نقل خيمينيز بعد ذلك تحت الحراسة في سيارة إسعاف إلى مستشفى آخر للتعافي من حادثة الغموض التي تعرض لها. وفي المستشفى استغرق الأمر 24 ساعة حتى استيقظ السجين الذي كان أول كلام عن إمكانية رؤية زوجته.